متتبعي قناة ايموبيليير فاليدو، اليوم جبناكم الميناء ديال الداخلة، المندوبيه الجهوية، سوق السمك بجملة. هو هذا هو المكان ديال l'entrée. كيف ما كتشوفوا هذا هو ال marché ديال الدلالة ديال سوق السمك هنا بمدينة الداخلة. ان شاء الله غادي نخليو فيها ان شاء الله واحد الفيديو توضيحي باش تشوفوا ان شاء الله الميناء ديال الداخلة كيفاش داير. بالنسبة لهذه هي اللوحة ديال التدشين. كان التدشين كيف ما كتشوفوا في 8 فبراير 2016 هو فاش تدشن هذا السوق السمك هنا بمدينة الداخلة. كيدخلوا كيتافيش ليهم، كيتافيش le lot اللي غادي يتباع. دابا يعني كبر ولا داكشي دابا الدلالة دابا غير ملي كيبداو هما في الزيادة، كيبدا يتزاد الثمن. ملي كترصى على شي واحد يقدر غير من التليفون دابا يشري. يعني شكرا جزيلا. هذا التليفون ملي كترصى عليه راه هنا كتكون l'anonymat، ما كتكونش عارف شكون اللي كيزيد وشكون اللي ما كيزيدش، باش كتبقى الشفافية والمصداقيه. ولكن ملي كترصى على l'adjudicataire اللي شراها كيطلع تما كيتافيش الاسم ديالك. شكرا توضيح. بالنسبة لهذه غير l'affichage، غير affichage ديال هما راه كيكون عندهم le lot في التليفون ديالو كيكون عنده فيه le lot، كيكون عنده la main باش يزيد الثمن باش بغى يزيد. الله يجازيك. مرحبا جزيلا. وبالنسبة للبلاصه هذه المنطقة هذه هي المنطقة ديال خروج اسماك la sortie، يعني هنا كيشارجيو الناس الحوت ديالهم. كاين اللي كيديه ال magasin كيعاود يتري الحوت، كاين اللي كيشارجي من هنا direct اكادير الدار البيضاء، يعني داخله من المنطقة اللي كتصدر الحوت لمجموعة من les marchés الكبار في المغرب، منهم اكادير ومدينة الدار البيضاء. كيف ما كتشوفوا الاخوان، شو تبارك الله اللهم بارك، شحال البركوات كاين غا هنا في وسط ميناء ديال الداخلة تبارك الله. يعني فيهم ديال الخيط، فيهم ديال الشباك، كاين هنا ديال الباركوات في الداخلة ديال ال système، كاينين pélagique يعني ديال اعالي البحار. تبارك الله الداخلة فهي واحد المنطقة يعني غنية عن التعريف فيما يخص الصيد البحري. ميناء وسط الداخلة تبارك الله قداش، فما بالكم الميناء الداخل الاطلسي كيفاش غادي يكون. شوف تبارك الله عدد يعني الباركوات الخوت شحال. هنا دابا راه وسط مدينة الداخلة. طلعنا دابا لواحد من المراكب ديال الصيد ديال المعروف بالسردين. حنا دابا في ال pêcherie ديال الرئيس، كيكون فيه هنا الرئيس والخليفة.